الجزء الرابع والأخير من الباب الثالث من كتاب لأ بطعم الفلامنكو لدكتور محمد طه. أنا قررت. وصلنا للخطوة الأخيرة في طريقك إلى نفسك ومحطة النهاية في هذا الكتاب، محطة القرار. بعد ما عرفت احتياجاتك ودوافعها واكتشفت مخاوفك وقبلتها وصدقت إن تلبية احتياجاتك هو حق أصيل ليك، آن الأوان إنك تختار وتقرر هتمشي في أي اتجاه. هتمشي في نفس اتجاهك القديم، اتجاه إنكار الاحتياجات والاستسلام للمخاوف والتنازل عن الحقوق في أي علاقة، ولا هتحفر بإيدك طريق جديد تاخد فيه احتياجاتك وتقبل فيه مخاوفك وتنتزع فيه حقوقك النفسية المهدرة؟ قبل ما تجاوب عاوزك تعرف حاجتين مهمين. الحاجة الأولى هي إنك تكون مصدق ومتأكد إنك وقت ما أخدت القرار الأول بإنكار احتياجاتك والاستسلام لمخاوفك وتنازلك عن حقوقك النفسية كنت مضطر، كنت مجبر، كان هو ده الاختيار الوحيد اللي هتتجنب بيه مزيد من الأذى والقرار الأخير قبل حدوث الكارثة. وده يخليك تعذر نفسك وتتعاطف معاها وتسامحها. مفيش حد بيتغير وهو كاره نفسه وظالمها ومحاصرها باللوم والذنب. الحاجة التانية هي إننا طول مشوار حياتنا بناخد قرارات مصيرية، بعضها غلط وبعضها صحيح، بعضها مفيد وبعضها مؤذي، بس مش دي نهاية المطاف ولا آخر الدنيا. دايما في فرصة للمراجعة ودايما في طريقة لإعادة النظر حتى لو كان ليها تمن. قراراتنا المصيرية دي بعضها بيكون في طفولتنا وبعضها في شبابنا وعلى طول امتداد حياتنا لغاية قبل الموت بثواني. يعني لما اللي حواليك علقوا حبهم ليك وانت طفل على بعض الشروط، انت قررت مضطرا انك تدفن نفسك الحقيقية وتعيش بنفس مزيفة علشان ترضيهم. ولما لقيت الكبار اللي معاك وانت صغير فاهمين الرجولة غلط وبيمارسوها على انها قسوة وعنف وتحرش، قررت مضطرا انك تتخلى عن رجولتك الحقيقية في مقابل ذكورة وهمية مصطنعة. ولما اللي انت بتحبيه هددك بالهجر والزعل والخصام، اضطريتي انك تقرري تعملي تعديل في نفسك وتفصيل على مقاسه علشان ما يسيبكيش. ولما تعرضتي للإهانة والقسوة وسوء المعاملة بعد الجواز، اضطريتي برضو انك تقرري تصبري وتعاني وتتحملي خوفا من الوحدة او اذى الاطفال، رغم انهم كانوا بيتأذوا بالفعل، بس حسبتك وقتها كانت كده. وفي كل المرات دي انت تخليت عن احتياجاتك الأساسية الفطرية المهمة جدا، وانت استسلمت لمخاوفك اللي اكيد كان ليها ما يبررها، وانتوا الاتنين اتنازلتوا عن حقوقكم النفسية في الحب والاهتمام والشوفان والاحترام وغيرهم. بس دي كانت اختيارات امبارح وقرارات زمان، وانت دلوقتي كبرت، وانتي دلوقتي وعيتي وعرفتوا ان الاختيارات دي لو كانت سليمة وقتها فمش لازم الاستمرار بيها يكون سليم، وإن القرارات دي لو كانت مفيدة ساعتها فهي مش بنفس الفايدة دلوقت. وعرفتوا كمان إن احتياجاتكم ما زالت موجودة تحت السطح في انتظار إشباعها بشكل حقيقي وكافي، وإن مخاوفكم ممكن تقبلوها وتستحملوها، لكن ده لا يعني الاستسلام ليها، وإن حقكم في تلبية احتياجاتكم النفسية لا يمكن المساومة عليه في أي علاقة. مش بس كده، احنا عرفنا في الفصول السابقة ايه اللي محتاجينه هنا ودلوقت من نفسنا ومن اللي معانا، وايه المخاوف اللي واقفة في طريق عوزان الاحتياجات دي بالتفصيل، وايه الموانع والعقبات في سبيل تحويل الاحتياجات دي لحقوق. يبقى فاضل ايه؟ قول انت بقى. فاضل ناخد قرارات جديدة بعد وقفتنا الطويلة مع نفسنا. فاضل نحسب حسبة مختلفة بعد مراجعة حساباتنا السابقة. فاضل نشوف حل آخر لمعادلة حياتنا المعقدة. صعب؟ صعب، أنا عارف، وصعب جدا كمان. بس هو اللي انت فيه دلوقتي ده سهل؟ ما هو برضو صعب ويمكن أصعب. مخاطرة؟ طبعا، ما هو التغيير مخاطرة، بس مخاطرة في اتجاه الحياة مش مخاطرة في اتجاه الموت. في تمن؟ أكيد. زي ما استمرارك في اللي انت فيه ليه تمن، تغييرك ليه برضو ليه تمن. يعني أعمل ايه؟ لا، هنا انت مش هتعمل لوحدك، هنا هنعمل مع بعض، أنا وانت وكل اللي بيقرأ معانا الكتاب. احنا هنقرر مع بعض ونعيد الاختيار مع بعض، احنا هنشارك بعض وهنونس بعض. والصيغة اللي هنستخدمها المرة دي ما فيهاش نقط، ملهاش تكملة. احنا هناخد قرارات مصيرية ونتحمل مسؤوليتها. احنا هنعلن مواقف حياتية ونشهد عليها.
احنا هنقول ونردد ونكرر لغاية ما كل واحد فينا يحس انها تحولت لأجزاء من تكوينه وعناصر من خلاياه. في هنا 20 قرار مرتبطين بكل اللي قريته وشفته وفهمته من ال3 كتب: الخروج عن النص، علاقات خطرة، لا بطعم الفلامنكو. 20 قرار ممكن يغيروا حياتك ويبدلوا نوعية وجودك. 20 قرار احتمال يكونوا عكس كل القرارات اللي أخدتها قبل كده. مش لازم تكررهم كلهم دلوقت، ومش مطلوب منك تنفذهم فورا. كل المطلوب منك هو الوعي بيهم والصبر على نفسك حتى حين. اللي تحس انك مستعد لتنفيذه اتفضل، اللي تحس انك محتاج تأجله فيش أي مشكلة، اللي تحس انك محتاج تعيد حساباتك فيه شوية ده من حقك تماما. هتتخيل نفسك دلوقت قاعد في دايرة مكونة من مجموعة كبيرة جدا من الناس اللي بيقرأوا معاك الكتاب، والناس اللي قرأوا الكتب اللي فاتت، الناس اللي قررت تتغير من جواها بجد، رفقاء الرحلة وونس الطريق. تخيل انك مع كل جملة هتبص لواحد فيهم وتكلمه، والباقيين قاعدين وشايفين وشاهدين. وتخيلني كمان معاك موجود جنبك وبردد وراك، ليك وليا ولكل الموجودين. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أقبل نفسي كلها على بعضها بكل أجزائها، بطولها وعرضها، بدون شروط ولا أحكام ولا مقارنات. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أحمي حدودي النفسية وأدافع عنها، وما اسمحش لحد يأذيني أو ينتهكني أو يستغلني. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أبقى نفسي الحقيقية، مش نفس مزيفة معدلة متفصلة على مقاس حد تاني. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت ملعبش في يوم من الأيام ولا دور الضحية ولا دور الجاني ولا دور المنقذ. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أشوف نفسي كل يوم من أول وجديد، وأشوف العالم كل يوم من أول وجديد. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج أو محتاجة وعايز أو عايزة ومن حقي وقررت أصحي أنوثتي أو رجولتي الحقيقية اللي اندفنت بالحياة زمان. وأنا مسؤول أو مسؤولة عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت ألعب في البيت والشغل والحياة دوري وبس، وملعبش دور حد غيري. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أخرج من وهم الكومفورت زون وأجرب وخاطر واكتشف. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أتحرر من أي سيناريو مرضي موروث وأبدأ كتابة نص حياتي الخاص. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أبطل الإحساس المرضي بالذنب عمال على بطال. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أشيل شيلتي وبس، وما شيلش شيلة حد غيري. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أحس وأصدق وأعيش وأمارس إني أستاهل، وما اسمحش لحد يعاملني على إني ما استاهلش. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أتصالح مع جسمي وأقبله وأحبه وأحترمه. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أتجوز أو أخلي جوازي جواز حقيقي من بني آدم حقيقي. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أقول لأ اللي تكبرني وتوصل رسالة إيجابية للي قدامي، مش لاقي العند والترفيس. وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا.
أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أسمح لنفسي أفرح من قلبي، وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أقبل موت اللي ماتوا وفقد اللي راحوا، وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أتولد من جديد وما اسمحش لحد يموتني بالحياة تاني، وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أتحمل مسؤولية الوعي اللي وعيته والاختيارات اللي اخترتها، وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. أنا محتاج وعايز ومن حقي وقررت أقبل وجودي الجديد وأرحب بيه وأفرح بيه وأفخر بيه وأتحمل مسؤوليته، وأنا مسؤول عن قراري ده قدام نفسي وقدام غيري وقدام ربنا. حاسس؟ سامع؟ لسه شايف الناس قدامك؟ لسه موجودين حواليك؟ لسه أنا جنبك؟ طيب، غمض عينيك وخزن المشهد ده كويس في أعمق نقطة في روحك، مشهد القرار الجديد والوجود الجديد والولادة الجديدة وسط الناس والصحبة والونس. خد وقتك. تقدر دلوقت تفتح عينيك وتسمع صوتي وأنا بهمس في ودنك وبقولك مبروك عليك نفسك، مبروك عليك نفسك. نتقابل تاني على خير إن شاء الله. ودلوقت ابدأ طريقك إلى نفسك. كده احنا خلصنا كتاب لا بطعم الفلامنكو. يا رب تكونوا استفدتوا منه. مستنية رأيكم جدا، ومستنية أعرف انتوا ازاي استفدتوا من الكتاب، ومستنياكوا تقولولي عايزين تسمعوا ايه تاني بصوتي أنا سارة أحمد. استنوني في الكتاب الجديد.